الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اجتبى. أما بعد، فضيلة الشيخ الجليل عبد العزيز البتكلي الندبي المدير المساعد لدار العلوم ندبة العلماء، وفضيلة الأخ الكريم الدكتور علاء الدين الندبي عميد كلية اللغة العربية وآدابها، وفضيلة الأخ التلميذ النابغ الأستاذ إقبال أحمد الغازيفوري من أساتذة هذه الدار. ومعشر الأساتذة والأبناء والطلاب، يسرني جدا الحضور في هذه الجلسة الافتتاحية، كما يسرني عقد هذه الجلسة الافتتاحية في رحاب بيت من بيوت الله، كأن المسؤولين جمعوا بين الشريعة واللغة والأدب، وهذه ميزة هذه الدار منذ نشأتها إلى يومنا هذا. من خصائص ومزايا دعوة ندبة العلماء من أبرزها الاعتناء باللغة العربية كلغة حية نامية خالدة سلسة. فندبة العلماء منذ أول يومها من أهداف ندبة العلماء إصلاح الهيكل الدراسي السائد آنذاك، وإصلاح المنهج الدراسي لا سيما في اللغة العربية وآدابها. ومن جراء ذلك قام أعلام ندبة العلماء بتأليف مقررات دراسية من مرحلة الناشئين إلى الصفوف العليا، فألف سماحة الشيخ أبو الحسن علي الندوي رحمة الله عليه قصص النبيين 5 أجزاء، والقراءة الراشدة 3 أجزاء، وألف العلامة محبوب الرحمن الأزهري دروس الأشياء والمحاورة العربية، وكان من منهج تدريس الشيخ الأزهري تعليم اللغة العربية للناشئين بطريق مباشر، ما يسمى direct method، بطريق مباشر. فكان الشيخ الأزهري يذهب بطلابه إلى المنتزهات، إلى حديقة الحيوانات، إلى شاطئ نهر القمطي وما إليها، وكان لا يسمح لطالب
أن يتحدث بالأردية التي هي لغة الأم. فممن تخرج في هذه المدرسة الأدبية الناشئة الأديب الكاتب القدير الأستاذ فاضح رشيد الندوي، وكان دائما يذكر ذلك دائما. والدكتور راشد في جامعة أليغر وغيرهما من معاصريه، وهكذا. ثم ألف لغير الناشئين، بل للطلاب المتوسطين. ألف فضيلة الشيخ محمد الرابع الندوي منثورات من أدب العرب، وألف سماحة الشيخ أبو الحسن علي الندوي مختارات من أدب العرب، وهكذا امتدت كتابة المقررات الدراسية حتى للتعبير والإنشاء. ألف الأستاذ عبد الماجد الندوي معلم الإنشاء الجزئين، وهكذا بدأت هذه الحركة الأدبية العلمية في رحاب دار العلوم. كما أن هذه الجامعة منذ نشأتها اعتنت بالصحافة العربية، فأصدرت أديب العربية وزميل الشيخ أبي الحسن مسعود عالم الندوي مجلة الضياء، وقد صدرت حيث إلى أن يشاء الله سبحانه وتعالى أن تصدر مجلة الضياء. أما مجلة البعث الإسلامي التي أنشأها صاحب كتاب الإسلام الممتحن محمد الحسني وزميله سعيد العادمي، فهذا امتداد لمجلة الضياء، وقد مضت على إصدار مجلة البعث الإسلامي فيما أظن أكثر من 70 عاما. كيف يا شيخ؟ أكثر من 70 عاما يا شيخ فرمان، أكثر من 70 عاما. أما صحيفة الرايد فأنشأها الأستاذ محمد الرابع الندوي، صحيفة الرايد النصف الشهرية. وكان الهدف الأساسي لإنشاء هذه الصحيفة تدريب طلاب ندوة العلماء على الصحافة العربية والتمرين على اللغة العربية. وقد مضى أما على إصدارها على إنشائها أين الشيخ وثيق؟ الشيخ وثيق موجود. أكثر من 30 عام، أكثر من 40 عاما، أكثر من 40 عاما لصحيفة الرائد. فعليكم أن تشاركوا بكتابة قصة قصيرة أو مقال قصير حتى تتدربوا على ماذا؟ على كتابة اللغة العربية. وكذلك عقد هذه الجلسات حفلة النادي العربي، وكذلك اللجان التابعة للنادي العربي
لجنة الصحافة، لجنة الثقافة وما إليها. كل ذلك للتدريب، كل ذلك للتدريب على اللغة العربية. فهذا من ميزة هذه الدار. إذا رجعنا إلى الماضي البعيد فنجد المؤسسين لهذه الدار هم أيضا اعتنوا بهذا الجانب. وقد أصدر جورجي زيدان كتابه تاريخ التمدن الإسلامي العربي الأدبي، التمدن العربي. فنهض شبلي النعماني وانتقد عليه بالعربية وحتم كل تحتيم ما دعا إليه جورجي زيدان في كتابه. فالانتقاد على التمدن، على تاريخ التمدن العربي، هذا كتاب مهم انتقد عليه. وقد اعتنى بإصدار طبعة حديثة الدكتور محمد أجمل أيوب الإصلاحي في لباس قشيب وفي تحقيق أنيق جدا قبل سنوات، فعليكم مراجعة هذا. وكذلك مولانا السيد عبد الحي أيضا اعتنى إلى هذا الجانب وألف معظم مؤلفاته بالعربية. فألف نزهة الخواطر في 8 مجلدات، وألف الثقافة الإسلامية في مجلد، والهند في العهد الإسلامي، وهكذا. أما سماحة الشيخ الندوي فإنه قد أتحف المكتبة العالمية بتراثه وبمؤلفاته الزخمة الدسمة، لها صيت وشهرة في بلاد العربية. فأيها الإخوة، هذا من حسن حسنكم، من حسن حظكم أن الله سبحانه وتعالى ساقكم للدراسة في هذه الدار التي تعنى كل عناية باللغة العربية. الناس يهتمون كما يقول مولانا عبد العزيز، الناس يهتمون ويبحثون سنة النبي صلى الله عليه وسلم في كذا في كذا في كذا في كذا في كل شأن من شؤون الحياة. أما اللغة التي كان النبي صلى الله عليه وسلم من الصباح إلى المساء، اللغة التي يتكلم بها، فلماذا لا نتأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم؟ ولما لا نجعله أسوة في ذلك؟ لأن اللغة التي كان يخاطب الناس هي اللغة العربية التي هي مجموعة، الحديث الشريف هي مجموعة ما تكلم به وما نطق به لسانه. فإذن ينبغي لنا الاعتزاز باللغة العربية. فاللغة العربية هو مفتاح العلوم. الشيخ درست في مفتاح العلوم في دار العلوم. وهناك في أزمغر مدرسة قديمة مرة اسمها مفتاح العلوم، والمتخرجون فيها ينتسبون إلى المفتاح، مولانا فلان مفتاحي، مولانا فلان مفتاحي، مفتاح العلوم. وصدق من سمى هذه المدرسة بمفتاح العلوم. فاللغة العربية هي مفتاح العلوم. فالمفتاح الله سبحانه في اللغة العربية استعملت هذه الكلمة حسية ومعنوية. أما المفتاح الذي تفتح به دراجتك
ومفتاحك وتدخل فيه وتدخل في المسجد وتدخل في كل مكان هو مفتاح حسي، وهناك مفتاح معنوي، مفتاح كما جاء في الحديث مفتاح الصلاة، مفتاح الصلاة الطهور، مفتاح الجنة الصلاة. فاستعملت هذه المفاتيح ومفتاح. وهناك إذا راجعت كتاب كشف الظنون فتجد كتبا كثيرة باسم مفتاح، لا سيما في اللغة والأدب والبلاغة والمعاني المفتاح. فإذن أيها لا أريد أن أطيل كلامي، فعليكم الاعتناء، كل الاعتناء إلى هذا الجانب، والمشاركة والإسهام في نشاطات النادي العربي. نحن أيام الدراسة الحمد لله أيضا كنت أنا مسؤول اللجنة الثقافية، وإذا راجعت الأعداد القديمة قبل 40 عاما تجد فيها اسم أبو صحبان المنقري، تجد فيه كنت أكتب فيه أبو صحبان المنقري، نعم، أخبار ثقافية أو أخبار أدبية وما إلى ذلك. فنحن تربينا على ذلك. فإذن أوصيكم إلى الاعتناء والتمسك والعز على اللغة العربية كلغة حية خالدة نامية راقية وما إليها، لا تساوي أي لغة من اللغات. هذه اللغة لها مجال أوسع، وهناك فروق لغوية. ليس كما في اللغة العربية كلمة يقال لفلان أنتي أنكل فلان كذا، لا. أما اللغة العربية فتجد هناك حتى أبو هلال العسكري ألف كتابا سماه الفروق اللغوية، فيما أظن أنا وأنت اشترينا هذا الكتاب في هناك في معرض للكتب، الفروق اللغوية. وكذلك المحدثون هم أيضا، وعلى رأسهم الإمام أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل البخاري، كان رحمه الله من أئمة اللغة، يشهد لذلك كتابه ماذا؟ الجامع الصحيح يشهد لذلك. حتى كان مطلعا على دقائق على فروق اللغوية. وأضرب لك مثالا، في أول كتاب الرقاق من صحيحه ذكر حديثا مرفوعا يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يذهب الصالحون الأول فالأول ويبقى حفالة كحفالة الشعير أو التمر لا يباليهم الله بالة. علق البخاري على هذا الحديث قائلا: قال أبو عبد الله: الحفالة. هذا يجعل الفرق بين الحفالة والحصالة. فإذن تراجع هذه. لأجل ذلك تجد الحافظ ابن حجر في مقدمة فتح الباري إنما ذكر قائمة طويلة جدا لمفردات الحديث الواردة في صحيح البخاري، وبين معناه تقريبا في 50 و60 صفحة في هدي الساري، معجم. هذا معجم صغير للدارسين لدارسي اللغة الحديث. فإذن هذا ينبغي لكم الاهتمام والاعتناء. فإذن بالمفتاح تفتح كل علم، تفتح كل شيء. أما من خلال
أو من خلال حواشي والتعليقات وبين السطور لا تصل إلى روح هذه الرسالة. رسالة يعني مسج إلى هذه الرسالة النبوية أو القرآنية. مثلا قال الله تعالى: لا تركنوا إلى الذين ظلموا. لا تركنوا إلى الذين ظلموا. المفسرون يقولون لا تميلوا كل درجات. سيوطي وغيرهم يقولوا لا تميلوا، ولكن السيد قطب رحمة الله عليه إنما وقف وقفة تدبر. قال: أدنى ما يطلق عليه اسم الميل، أدنى ما يطلق إليه هذا هو الركون. فإذن هو تذوق هو أديب العربية. فمن خلال هذا المنظار هو ألف كتابه في ظلال القرآن، وهو دراسة لا أقول تفسير الرائج السائد، وإنما هو دراسة. فإذا تتذوق من ظلال القرآن، تتذوق ذوقا أدبيا إن شاء الله. أكتفي على هذا وأكرر مرة بعد أخرى، وأرجو انتباهكم وأسترعي انتباهكم إلى الاعتناء باللغة العربية، نطقا وكتابة وقراءة وصحافة وبكل وسيلة من وسائل التعليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأكتفي على ذلك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأشكر مسؤولي النادي العربي الذين أتاحوا لنا هذه الفرصة. بارك الله فيكم وحياكم وحفظكم الله ورعاكم. ما شاء الله. ठीक है भाई, ठीक है, पल साहब.